السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معايا فيديو جديد. المهم اليوم جيت نشارك معكم واحد شنو نقول لكم مخامر، ماشي مخامر، الشيار، ولا حنا في تازا كنقولوا ليه مطلوع الماء. المهم هذه واحد الفطائر اللي كتكون العجينه ديالهم خفيفه بزاف. غادي نمشي معكم المقادير وغادي تشوفوا معايا الفيديو ان شاء الله خطوه بخطوه. هنا خديت واحد المعلقه ديال السكر، حيت انا ما توفرش عندي العسل، هادشي علاش خديت السكر. هنا خديت الملحه، خديت واحد المعلقه ديال الخماره. تقدروا ديروا اي نوع ديال الخماره كتفضلوا، يعني المعجونه ولا هادي، ما توفرش درت هادي. هنا خديت، غادي ناخذ قد الفينو قد الطحين، يعني هذاك السميد الرقيق ولا الطحين ديال القمح. غادي ناخذ هنا واحد زلافه ونص ديال الفينو. هنا غادي ناخذ زلافه ونص ديال الفورس كذلك. انا يعني درت كميه كبيره، كل واحد كيدير الكميه اللي بغا. يعني هنا غادي نعبر بزلافه باش يبقى لكم العبر هو هذاك. خديت زلافه ونص ديال الفورس، زلافه ونص ديال الفينو، غادي نغربلها مزيان. كما كتعرفوا الطحين واخا يعني كيكون عندكم مغربل ضروري كتغربلوه باش كتاكدوا منه. واخا راه ما في سطوله وداكشي مخبي، ولكن ضروري ما نغربلوه ونتاكدوا. والتغربيله راه كتعاون على العجينه. المهم خليكم معايا، غادي نخلط هاد الدقيق باش يندمج الخليط مع بعضياته، الفينو والفورس. بعد ما غادي نخلط الدقيق مزيان، غادي ناخذ واحد الكاسرون اللي غادي ندير فيه الماء دافي. راكم عارفين باش كنعجنوا الخبز، يعني انا هنايا هاد المخامر ما درت فيه لا بيض لا زيت لا والو، عجنتهم طبيعيين سيميو، لاني حنا غادي نطيبوهم يعني بالزيت، لهذا ما غاديش نديرو فيهم الزيت، غادي نعجنوهم بحال هكاك. المهم هنايا نسيت ما زدتش معكم واحد الساشيه ديال الخماره ديال الحلويات. هنا ضفت سنيده، ديك معلقه ديال سنيده ومعلقه ديال الخماره في كاس، وخليتهم يعني نتفاعلوا مع بعضياتهم. صافي غادي نبدا كنخلط في هذا الخليط تدريجيا. شاهدوا معايا الفيديو باش غادي تشوفوا الطريقه، لان هاد العجينه شويه هي كتبغي الدلك. بالنسبه لي توفرات عند العجانه، يعني سيميو انها ديرها في العجانه، راه كيجي العجينه ديالها على شكل السفنج، ولكن هي كتكون خف من السفنج واحد شويه، لاني انا كنديرها بهذه الطريقه. صراحه كتجي خفيفه خفيفه زوينه زوينه بزاف، وبغيتو دهنوها بغيتو تخليوها بحال هكاك. المهم كتجي العجينه ديالها زوينه، وزعما صراحه كيجيو لذاذ ما تشبعوش منهم، احسن من داك الشفنج مزيات وداك الشيء ديال الزيوت. يعني هادي كنرشوا المقله شويه بالزيت وكنبداو نطيبوا. المهم هنايا كندلك العجينه ديالي مزيان كما كتشوفوا، يعني انا باقا غادي نخفف العجينه على هكا. هانتوما كتشوفوا كتبقاو كدلكوها مزيان. انا صراحه ما عنديش عجانه، كنعجن بيديا، ولكن كنفضل انني نعجن بيديا لاني كتعرفوا العجينه كتحكموا فيها. بعد ما كتخلطوا العجينه مزيان، يعني هاد الخمر كيبغيو يكونوا معجونين، قد ما كيكونوا معجونين قد ما كتكون النتيجه احسن. نتوما المهم كنتمنى هذا الفيديو ينال الاعجاب ديالكم. البنات ما تنساونيش بلي لايك ديالكم وزر الاشتراك. وإلا عجبكم الفيديو شاركوه مع احبابكم مع اصحابكم. كما كتشوفوا يعني شوف، انا راه دلكتها ولا دلكت فيها، تحاربيت معاها. باقا غادي نخففها على هكا، لاني انا هاد العجينه غادي نهزها بالمغرفه، ما غاديش نبقى نهزها بيديا حيت راه ما تهزلياش. غتجي بحال الشكل ديال العجينه ديال البغرير، وهي كتكون عاوتاني ثقيله على البغرير واحد شويه، ولكن كتجي روعه. والله البنات تجربوها حتى زعما تولي شي حاجه عندكم معتاده. شتو يعني صافي كتبدي كتبوق. هنا ضفتها في هذا البانيو كما كتشوفوا هانتوما. غادي نهزها انا بهذه الطريقه، يعني داكشي لاني صعيب عليا باش نهزها بيديا. صافي وغادي نضيف المقله. انا خديت هاد المقله هادي ديال الطيفال، كتعجبني نطيب فيها مسمن اي حاجه، صراحه كتجيني زوينه، ما كتلصق ما والو، ما كتكثرش الزيت. صافي كنضيف هنايا، كنبقى كنقاد بالمغرفه وبيديا، يعني حتى كنقادها على داك الشكل اللي بغيت انا.
والحجم اللي بغيت كبير ولا صغير. انا درته هنايا شويه كبير، يعني انا درت الحجم صراحه كبيره. واخا كتشوفوني راه الفيديو شويه يعني كتبان لكم صغيره، ولكن انا خديت تبارك الله المقله راه عندي كبيره. صافي غادي نخليها بحال هكا وانا كنقاد فيها. كطيب على عافيه متوسطه، يعني ماشي العافيه مجهده، يعني تقريبا عافيه مهيله. المهم هي كطيب وانتم كتقادوا فيها، ما تخافوا منها ما والو. غادي تبدي تبوق على شكل بحال شكل ديال البغرير. كنرشها هنا بواحد شويه ديال الزيت، ماشي تسمعوه ديروا راه ديروا بزاف، غير باش الطياب ديالنا كتورد. ما تضيفولهاش بزاف ديال الزيت. ها نتوما البنات شفتوها كيفاش دارت. غادي نقلبها، ما تخافوش منها. كنبدي نقلب فيها يعني عادي كتحمر على خاطرها. انا اي حاجه زعما ما كنبغيش ندير ليها العافيه بجهده باش كطيب في راحتها. عرفتي كيجيو خفاف. بهاد الطريقه كناخذ هاد البانسو به كندير الزيت باش ما نهزش بزاف. شي كيجيو في الوجه ديالهم بحال الشكل ديال البغرير. المهم حنا في مدينه تازه كنسميوهم بسفنج الماء، حيت يعني ما كيكونوا ما كيتقلاوش، يعني اغلبيه الاستعمال ديالو كله ماء وداكشي كيجي جاري. علاش كنسميوه هاد التسميه. صراحه كيجيو خفيفين ولذاذ. المهم الطريقه ديال الطياب ديالهم هي هذه. هانتوما كنبقى نقلب فيها حتى كتورد مزيان على هاد الشكل، كيجيو مقرمشين. وكنتمنى الفكره تنال الاعجاب ديالكم. ما تنساونيش بلايك وزر الاشتراك ولي كومونتير ديالكم. شتو العافيه كيفاش دايره. انا صراحه درت واحد الكميه اللي كبيره لاني راجع عندي الناس للعائله ديالي، هادشي علاش درت هاد الكميه. عزاز عليهم. ايوا درت ولا درت. زعما راه كنهز لكم من الطرف اي وحده بحال بحال. كيجيو خفاف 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 وزوينين، متشبعوش منهم. نتمنى نحل معكم هذه. شوفوا من الداخل كيفاش كيجيو. عرفتي كيجيو مجعبين، كيجيو لا معجنين لا والو. كيجيو مجعبين مجعبين بزاف وخفيفين. شي طريقه باش كنهزهم والله الا خفاف. المهم هنايا انا خديت غير نص ديال الكميه ما كاملاش. دهنت هنايا بالزبده بلديه. صراحه كلشي بلدي، داكشي بلدي زوين. هنايا عندي حتى العسل بلديه، هادشي علاش ما خلطتهاش مع الزبده. حيت الا كانت العسل بلديه ما نصحكمش انكم تخلطوها مع الزبده، كتخليوها طبيعيه كما هي. صافي انا كناخذ غير شويه هنايا كندهنها على الطريقه، وكاين اللي يفضل ما يدهنهمش ما يدهنهمش، يعني كيبقاو كل واحد والذوق ديالو اختيار ديالو. المهم انا شاركت معكم الفطور ديالنا. فطور مو بساط يعني ديال الناس دراوش على قدنا. درت هادو، كانوا عندي واحد المسمنه تما سخنتهم والخبز. وكما كتشوفوا الصينيه ديال الفطور ديال المغاربه راه معروفه، خلاوه اتاي ديالنا. الدار عزيز عليهم اتاي يكون قاصح. وانا شاركت معكم جميع المراحل، وكنتمنى هذا الفيديو ينال الاعجاب ديالكم ان شاء الله. الى فيديو اخر.